اقتنع. قول معاي بسم الله الشافي. اللهم إن كنت مسحورا سواء كان السحر منثورا مرشوشا مدفونا في المغابر في محب الريح معلقا على الأشجار ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. حسبي الله ونعم الوكيل. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفسي ونفثي وهمزي. اللهم لا تجعل الشياطين في أجسادنا غرارا. اللهم أخرجهم من العيون أخرجهم من الضيوف. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلوح ما يأفكون. فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. الله أكبر الله أكبر. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. اللي خلى يوكلتا الناس اللي اتعلمت يجونا 7 صباحا هنا عشان نوديهم البال عشان في جلسة ختامية هناك. قول الله أكبر. يلا صلوا.